جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. لو سمحت، عم دور على بنت اسمها جانجا شوكلا، بتعرف وين بيتها شي؟ انتقلت لهون من فترة قصيرة. ما بعرفها. لو سمحت أخي، في بنت اسمها جانجا ساكنة هون، أنت بتعرفها شي؟ لا أخي. يا مدام. نعم. في بنت غريبة انتقلت على هي الحارة بس من كم يوم، اسمها جانجا شوكلا. جانجا، ايه، شوف هداك البيت اللي هنيك هي ساكنة فيه. شكرا لك. عفوا. راهات. نيرجا. راهات، راهات، امسكي الشال تبعك منيح لانه عم يجي على وشي. خلصنا. خلص انا اسفة، شفت حتى الشال تبعي مو رضيان يبعد عنك ابنه. انا شو المفروض اعمل نيرو؟ راهات شو عم تساوي ليك العالم؟ شو؟ لا تكون خفت يا جبان. إذا بدك تضل آكل هم العالم ومتوتر بحياتنا ما رح ننبسط يا نيرجا. مانك خايفة من العالم يعني؟